لو عندك كحة وبلغم وضيق نفس، أولفنت شرب هو المنقذ. لو بتعاني من كحة جديدة أو مزمنة، بلغم مش راضي يروح، أو حتى ضيق نفس، جربي أولفنت شراب. شراب فعال لعلاج الكحة والتهابات الشعب الهوائية، مذيب وطارد للبلغم، بيوسع الشعب الهوائية ويحسن التنفس، مفيد في حالات الالتهاب الرئوي الحاد وكمان التهابات الجيوب الأنفية، بيساعد الجسم يتخلص من البلغم بسهولة ويهدي الكحة تدريجيا، بس طبعا تحت إشراف طبي، خصوصا لو الحالة مزمنة أو عندك أطفال. تنفسك مهم وما تخليش الكحة تعطلك. اسألي عن أولفنت شراب في أقرب صيدلية.